اللي يقدر يخلي like ومتابعة بهذا الاصبع انطيه iPhone 14 او 15. تعالوا وياي يلا، اتحداك تخلي like ومتابعة بهذا الاصبع، واذا سويتها وضبطت عندك انطيك iPhone 14. يا هو بهذا الاصبع؟ هذا الاصبع، الزم الموبايل، خلي like ومتابعة بهذا الاصبع. like ومتابعة، like ومتابعة بهذا الاصبع، انطيك هذا ال iPhone والله العظيم. تمام. غلط حبيبي، مو هيك مو هيك. شلون هاي غير دادو؟ انت جاي تسوي بهذا الاصبع اللي بالنص مو بهذا. تمام. افتح ايدك بس، افتح ايدك. فتحت ايدي. بهذا الاصبع، يلا سوي. هذا الاصبع. like ومتابعة. هاي like. ما جاي يصير، ما جاي يصير. حبيبي جاي يصير، هاي مو انا فزت هسه. والله ما جاي يصير، مو هاي، غلط. غلط حبيبي، مشكور. اتحداك تخلي like ومتابعة بهذا الاصبع، واذا سويتها بهذا الاصبع بالنص، واذا سويتها انطيك iPhone 14 Pro Max. هذا هو تمام. اتحداك، عندك محاولتين. حبيبي غلط، مو بهذا، مو هذا الاصبع، بس افتهمني، هذا الاصبع اللي بالنص. اي هذا هذا، اي انت جاي تسوي بالنص. like ومتابعة، غلط غلط غلط، ما جاي تضبط. مشكور حبيبي. اتحداك تخلي like ومتابعة بهذا الاصبع اللي بالنص، واللي يجيبه.